السلام عليكم. اليوم غنشوفو الكور مفيد، يعني غنكملو عليهم. غنشوفو اونجيوسبيرم. اونجيوسبيرم نشوفو الدوبل فيكونطاسيون ديالها، غنشوفو كيفاش كتوقعنا فورماسيون ديال لي ساك امبريونير لي كونستيتيو ديال لي فلور، يعني من كتكون لي فلور. كذلك غنشوفو بعض الاسئله والاجوبه ديالهم اللي كطيح في الامتحان، غنقولو مي اورالمون صافي. وشني كذلك غنشوفو واحد الفيديو، واحد انيماسيون ديال دوبل فيكونداسيون. قبل ما هادشي هذا، الا قالك واحد السؤال، قالك هنايا دوني شيما جينيرال ديال اورغانيزاسيون دو لاباري فيجيتاسيون شي لي فيجيتو فاسكيلار. شني كتعمل؟ كتقول كتعطيلو شيما، كترسملو لي تيج لي غاسين لو فوي، كترسملو لي غاسين سكوندير لي غاسين المهم كترسملو لي غاسين سكوندير ولي غاسين بروميير، يعني برينسيبال. كتقولو هذا مثلا هذا لي غاسين، هذا فوي، هذا لو بورجون، هذا لو تيج، صافي. واذا قالك اعطيني لي ديفيرون تيب ديال لي تيج، كتعطينو لي ديفيرون تيب ديال لي تيج. هذا كبدايه وصافي. نشوفو دابا اللي عندنا هنايا. عندك هنايا لي فلور. هاد لي فلور هادية كتكوننا بزاف ديال الحاجات اللي هما عندك نشوفو نبداو من تحت. عندك هنا بيدونكيل، عندك بيدونكيل فوق منا ريسيبتاكل فلورال. هادوما اللي بالخضار الاسم ديالهم سيبال، المجموع ديالهم كنقولوا لهم الكاليس. المجموع ديال السيبال اسمهم كاليس. وعندك هنا هادوما اللي ملونين اسمهم بيتال، المجموع ديال بيتال اسمهم الكورول. الكاليس زائد الكورول شني كنقولوا لهم؟ البيريونت. كاليس زائد كورول هما البيريونت. شني اخر؟ عندك هنايا لي بياس ديال مال، يعني بياس فيرتيل ديال مال. شني هما لي زيتامين. لي زيتامين مكونين من اونتيير اللي فيهم غرين دو بولين، وكذلك لي فيل هذا الخيط هذا. اما لي اورغان ولا البياس فيرتيل ديال فيميل شنو هما عندك هنايا ستيغما، هذا ستيغما. عندك هنايا ستيغما هذه الفوقانيه مره. عندك هنايا ستيل هو هذا اللي كيهود منه لي غرين دو بولين. عندك هنايا اوفير هو المبيض. اوفير فيه اوفيل، تما كيوقع لنا فورماسيون ديال ساك امبريونير. مجموع ديال يعني ستيغما زائد ستيل زائد اوفير شني كنقولوا لهم؟ اما كنقولوا لهم بيستيل ولا كنقولوا لهم كاربيل. الكاربيل هما ستيل زائد ستيغما زائد اوفير. اما المجموع ديال الكاربيل هي جينيسي هما المجموع ديال الكاربيل. بزاف ديال الكاربيل كنسميوها جينيسي. اما الجمع ديال لي زيتامين يعني اورغان دو ريبرودكتور مال، المجموع ديال لي زيتامين شني كنقولوا لهم؟ اندروسي هو الجمع ديال لي زيتامين. شني اخر؟ صافي هادشي اللي كاين هنايا. هادو خصهم نتفاهموهم مزيان، حيت هو كيقول لك كيرسمها لك، كيعطيلك شيما، كيقول لك جونديا. هذا بيدونكيل، هذا بيس فلورال، هذا سيبال، بيتا، لي زيتامين، الكورول. فهمتي هادشي اللي كاين. ها هي هاد الشيمة الثانية بحال عندك الكاربيل ستيغما ستيل اوفير. عندك لي زيتامين فيل زائد اونتير. هنايا لا ريبرودكسيون شي لي اونجيوسبير. المهم اول حاجه خصك تعرف كيفاش كيوقعنا فورماسيون ديال ساك امبريونير. الفورماسيون ديال ساك امبريونير كيفاش شني كنقول؟ الاسم ديالو هو ميغا غاميتوجينيز ولا غاميتوجينيز فيميل. عند فيميل كيوقع طبعا عند اونجيوسبير.
هو كيكون في وسط الأوفيل وكيكون في لوفير، طبعا في لوفير كاربيل، كيكون في الكاربيل. فورماسيون ديال ساك امبريونير عقلوا عليه. غنشوفوها دابا الشيما ديالو. هادو ماشي مهمين. هادي الشيما ديال الاوفيل، الشيما ديال الاوفيل اللي في الوسط. ساك امبريونير هو هذا، النيسيل هو هذا، تيغيمون، ميكروبيل، كالاز، فينيكيل. المهم هادو ماشي مهمين، اللي مهمين هما هادوما. عندك هنايا 3 تيب ديال اوفيل. 3 تيب ديال اوفيل هما في السؤال كيقولك عطيني 3 تيب ديال اوفيل شني هما. علاش كيتسموا 3 تيب ديال اوفيل؟ هما على حساب التسميه ديالهم، على حساب البوزيسيون ديال اوفيل، واش هي جات الفوق، جات من تحت، جات الميله. اللي جات الفوقي جات يعني جات مساويه، شنو كنقولوا لها؟ اورتوتروب. اورتوتروب هي عند من كتكون عند مونوكوتيلين، ودابا غنشوفوها الشيما ديالها. وعندك اوفيل كامبيلوتروب. كامبيلوتروب هو كتجي مايله عند من؟ عند ليغيمينوز. وعندك اوفيل اناتروب. اناتروب هي بلي فريكون. هي هادية الاولانيه اللي قلتها، اللي قلتلكم اورتوتروب، هي هادية اورتوتروب، هادية كامبيلوتروب، وهادية اناتروب. هي هادية البوزيسيون ديالها جات لتحت، هادي جات مايله في الجنب، هادي جات الفوقي يعني لينيير. هذا فورماسيون ديال ساك امبريونير. فورماسيون ديال ساك امبريونير من كيبدا من واحد لاسيليل سبوروجين عندها 2 ان كيوقع على الميوز. هذا الميوز كيوقع على ملي كيوقع على الميوز كتعطينا 4 ديال يعني ماكروسبور، 4 ديال ماكروسبور، ولكن هما ابلويد يعني ان. 3 كيبقاو يعني افورتي، يعني افورتي. وحده هي اللي كيوقع على الميتوز يعني كتضاعف ميتوز. 3 ديال الميتوز يعني تخيل 3 ديال الميتوز، واحد لاسيليل يعني ديال لي سبور ان كيوقع على 3 ديال الميتوز باش كتعطينا هادية. ساعة من بعد كيوقع على واحد كلوازمون، يعني كل لاسيليل كيوقع على كلوازمون يعني واحد الغشاء كتحيط بها. من بعد شحال كيعطيونا ديال لي سيلول؟ كيعطينا 7 ديال لي سيلول، 7، وكيعطيونا 8 ديال لي نوايو. لي نوايو هما ان صافي. كيعطيونا لي نوايو سونطرال، لي نوايو اللي في الفوقي بولير، واللي نتاحت غنشوفوهم دابا. هذا اللي خصك تحفظوهم، يعني هاد الشيما خصك تحفظها وخصك تدرب عليها كيفاش كترسم، كيفاش كترسم. خصك تعرف ان عندك هنا 3 ديال اونتيبود. اونتيبود 3، 1 2 3 اونتيبود كيتسماو اونتيبود. هذا فاكيل طبعا ماشي مهم. هاد الجوج هادوما كيتسماو نوايو سونطرال اللي جاو في الوسط. هادية اسمها اوسفير. اوسفير هي واحد شنو اسمه، شنو كنقولوا لها؟ ليغاميت فيميل. ليغاميت فيميل هي اوسفير. هاد الجوج هادوما شنو كنقول؟ سينيرجي. سينيرجي. ها هي هادوما 3 اونتيبود. هذا سيلي سونطرال، اوسفير، 2 سينيرجي. صافي هذا هما خصك تحفظوهم هكذا. هادو حيث كيقول لك رسمها لي وجنديها، جندي لي ساك امبريونير. هذا فورماسيون ديال ساك امبريونير اي فورماسيون ديال غرين دو بولين. صافي ساك امبريونير قلناهم دابا عيد، قلنا كيفاش كيوقع له فورماسيون ديالها. اما لي غرين دو بولين بحال واحد لاسيلي مير كيوقع على الميوس، كيعطينا 4 ديال لي سيليل ان. هادوما كيوقع لهم الميتوز، كيتضاعفو ميتوز. بعد كيعطيونا لي غرين صافي باش كيوقعنا باش كيمشيونا للساك يعني
كيدخلوا لنا في ستيغما كيهودو باش كيهودو كيمشيو اوفيل كيمشيو اوفيل كيوقع لنا فيكونداسيون يعني دوبل فيكونداسيون. غنشوفوا هاد الانيماسيون دابا. شوف هي هذا هو دوبل فيكونداسيون كيهودو جوج ديال لي نوايو ديال لي غاميت مال كيهودو. انا نشرح دابا شنو فيكونداسيون. المهم عندك هنايا دوبل فيكونداسيون. شنو هو دوبل فيكونداسيون؟ هو عندنا جوج ديال فيكونداسيون، عندنا فيكونداسيون برينسيبال وعندنا فيكونداسيون اكسيسوار. عندنا فيكونداسيون برينسيبال شنو هو اسوسي كيرتبط بواحد لي نوايو مع نوايو ولا غاميت مال مع لي غاميت فيميل اللي اسمها اوسفير. هاد الجوجة كيعطيونا واحد الزيغوت ديبلويد. هاد الزيغوت ديبلويد شنو كترجعنا فورمي لومبريون، كيعطيونا في الاخر واحد لومبريون. من بعد الفيكونداسيون اكسيسوار شنو هو واحد دوزيام نوايو ديال لي غاميت مال avec fusion avec deux noyaux polaires ديال femelle كيعطيونا واحد الزيغوت تريبلويد. هاد الزيغوت تريبلويد شنو كترجعنا يعني va former albumon واحد التيسي هو riche en réserve. المهم غنشوفو بعض الاسئله والاجوبه، غنقولهم غير هضره وصافي، ما غنقولهمشي غنكتبهمشي وغالمو وصافي. المهم قالك هنايا باغمي لا كورموفيت كيل سون، عطالك 4. قالك لا لي بلونت ا بولين، لي بلونت اوفيل، لي بلونت ا غرين، لي بلونت فرويت اي لي بلونت سبور. قالك يعني شنو هما لي بلونت بولير؟ لي بلونت بولين يعني لي بلونت اللي عندهم لي غرين دو بولين. شكون هما جيمنوسبيرم اي انجيوسبيرم هالولي. بي لي بلونت اوفيل هما جيمنوسبيرم اي انجيوسبيرم تا هما. سي جاوب سي لي بلونت ا غرين عندك هنايا تا هما انجيوسبيرم كذلك جيمنوسبيرم. لي بلونت فخوي طبعا لي فخوي عندهم كيكونوا غير عند انجيوسبيرم. اما لي بلونت دو ا سبور اللي عندهم غير السبور هما البريوفيت اي بتيريدوفيت. غنشوفوا بعض الاسئله اخرين. السؤال قالك اعطيني يعني بوزي يعني ديفينيسيون فيجيتال يعني الكورموفيت بازي sur le principal caractéristique يعني الديفيرونت بيناتهم. قالك لي ديفيرونسياسيون، قالك لا الكاركتيرستيك ديال الكورموفيت شنو هما؟ هو اول حاجه عنده المود ديال كرواسونس اي اورغانيزاسيون اباراي فيجيتاسيون اي اورغانيزاسيون ديال اباراي reproducteur يعني reproducteur. عنبداو بالكرواسونس. كرواسونس هو عنده واحد لورغان سبيسياليزي اللي هو الميغيستين. اباراي فيجيتاسيون شنو هو الكورمون. الا قالك علاش الكورمون كتقول له ان عنده 3 ديال لورغان، عنده تيج، عنده فوي اي راسين. الثالثه دابا اباراي برودكتور كاين gamétonge et sporonge. gamétonge produit le gamète، les gamètes femelles et les gamètes mâles. les gamètes femelles هما اللي كنسميوهم انتيروزويد ولا انتيريدي تا انتيريدي. et le gamète femelle اللي كنسميوه اما اوسفير ولا ارشيغون. et le sporonge كيعدلونا ميوسبور باش كيعطيونا واحد لي سبور ان. نشوفو السؤال شي سؤال اخر والجواب ديالو. قالك هنايا سيتي اعطيني لي برانسيب الجروب ديال فيجيتو ديال كورموفيت. اعطيني يعني برانسيب الجروب ديال كورموفيت. كتقول له البريوفيت، كتقول له بتيريدوفيت، كتقول له جيمنوسبيرم اي انجيوسبيرم. انجيوسبيرم فيها مونوكوتيليدون اي ديكوتيليدون. صافي
صافي هادشي كاين. نشوفو شي سؤال اخر والجواب ديالو. المهم اذا قالك رسم لي ساك امبريونو اي جون ديهلي كترسمولو كيما شرحتو قبيلاتي عادي وكترسمولو، ولا قالك رسم لي فلو ماشي رسمه، هو اللي كيعطيو لك الشيما وانت غير كتجونديها. ولا قالك انهضر لي على دوبل فيكونداسيون، انا شرحتو دابا عاد دوبل فيكونداسيون يعني كاين برينسيبال وكاين اكسيسوار. دوبل فيكونداسيون كنت شرحتو في هو الاخراني كنت شرحتو. نشوفو شي سؤال اخر الجواب ديالو. حيت ما كتبتهمشي فهمتي. عندك هنايا قالك هنايا فيكونداسيون شي لو انجيوسبيرم. فيكونداسيون عند انجيوسبيرم هي كتقولو هي سيفونوغامي. عقلوا عليها سيفونوغامي. عندك اوفيل دو فانيروغام. شنو هي اوفيل دو فانيروغام؟ هي équivalent de macrosporange. صافي l'ovule de phanérogambe est équivalent de macrosporange. نشوفو شي قالك هنايا شنو هما لي بولين. كتقولو لي بولين هو لو غاميتوفيت مال. يعني شنو زعما؟ يعني هاد لي غرين دو بولين كيكونو عند لي غاميتوفيت مال. صافي شني اخر قالك هنايا لا كلاسيفيكاسيون دو غينكير هو ان سيستيم دو كلاسيفيكاسيون ايكولوجيك. شوفو شي سؤال اخر عاود. سؤال اخر نشوفو شي سؤال. صافي نكتفيو بهذا القدر هذا. مهم عطيتكم برينسيبال اللي هنايا اللي فتشوا وخدموا امتحانات مزيان وباش تجاوبوا. قالك هنايا لا لينيفيكاسيون. شنو لا لينيفيكاسيون؟ هي لا ترانسفورماسيون شيميك دو سيليل ا دو بوا. هو اللوح، هي الخشب. صافي هادشي اللي كاين وبارك علينا. وراجعوا حتى لي تيسي هما راجعوهم. لي تيسي بارونشيم سكليروفيل شنو اسمو تيسي كونديكتور تيسي كاين الكزيلاند اي فيلوجين فليوم. وشنو اخر كاين شنو تيسي اخرين عاود كاين تيسي سوتيان وكاين. المهم هادو ما راجعوهم كيطيحوا في التي بي.